الفيسبوك تطبيق جيد، ولكن أنا شخصيا قررت أحذف فيسبوك من جهاز الجوال عندي. يعني الفيسبوك من المنصات السباقة بالسوشيال ميديا، فيها كتير خيارات حلوة، من تخصيص المنشورات للأصدقاء لزملاء العمل للعام للصفحات الرسمية، حساب الشخصي، الجروبات، المراسلة، في كتير أمور حلوة بالفيسبوك. يعني حتى إطلاق المناسبات، الماركتينج اللي كان محظور بسوريا، في كتير خيارات جميلة بالفيسبوك، ولكن أنا قررت أحذف التطبيق من جهازي الجوال. السبب هو بكل بساطة استخدامنا الخاطئ نحن للفيسبوك، طريقة النشر الخاطئة على فيسبوك، المعلومات المغلوطة، كمية الطاقة السلبية اللي موجودة على فيسبوك. هذا الشيء عم يعمل تشتيت للذهن، إضاعة للوقت. يعني اليوم ما عم نقدر نحصل على معلومة صحيحة، بتحكي قدام أي شخص تقول له المعلومة من فيسبوك بقول لك تأكد منها. حتى المعرفات الرسمية ما عاد واثقين فيها، ما تكون مثلا مزورة، حدا منتحل شخصية حدا عم ينشر. فهذا السبب خلاني أحذف فيسبوك من جهاز الجوال. ما بدي أضيع وقتي وأنا أشوف الناس عم تسب بعض، عم تغلط على بعض، عم تخون بعض، معلومات روح دور على صحتها هل هي صحيحة أو لا، امتى انتشرت، قديم أو جديد. يعني هذا الشيء خلاني اني هالفترة لازم احذف التطبيق. طبعا في قرار محاسبة، كل دول العالم في شيء بسموه قانون الحماية من الجرائم الإلكترونية، وهالشيء رح يتفعل بسوريا. والجميل انه هالقانون يعني بيكون له مفعول رجعي، يعني اي شخص غلط على حدا على التواصل الاجتماعي ممكن يتحاسب، لو بعد فترة بعد زمن رح يتحاسب. فما نياله ابدا اللي مضيع الوصول لحسابه، الباسورد او الايميل، او مضيع الوصول لحسابه. هلا سوريا مقبلة على يعني قوانين او امور جديدة رح تصير. انا هذا الفيديو كان بدي انزله بنهاية 2025، تأخرت لظروف. بكره رح يتفعل عنا، الله يسترنا وقت يتفعل التيك توك والارباح وارباح المشاهدات، الله يسترنا. فالقوانين ما بتربي ولا بتردع إذا ما كل واحد ربى ابنه صح وعلمه صح. فالقوانين وحدها ما بتكفي، وكثير من دول العالم عم تنشر بالمدارس بالتعليم، بتعلم الأطفال قوانين السير، تعلمهم السوشيال أو التواصل الاجتماعي، عندهم إياها مادة رئيسية، بتعلموا شو بصير ينشر شو ما بصير ينشر، الأمور الاجتماعية. يعني هاي لازم يتعلمها الطفل من أيام المدارس. سلامتكم.